نم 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 نم، تعال هون بدي اقتلك. تعالوا لهون. مسكتك. انا كنت قاعد بحلم يا زوجي، يا جد جراني، يا جد جراني. لا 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 لا، اقتله اقتله. اهلا اهلا يا حبيبتي غراني. اهلا اهلا يا زوجي. يا سلام، احنا عايشين في هاي الجزيرة الرائعة جدا جدا. اطلع يلا يلا خلينا نفطر، هاي الدنيا صارت مساء واحنا بنستيقظ في المساء. يلا يلا نم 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 نم. نفطر راس راس جثث مثل هيك. يا سلام، لذيذ. يا غبي قوم قوم. ايش؟ يلا بدي انا ناكل، بدي اكل كل اكلك. خم نم نم. سرقتي لي الدماء. بدي حبة دم. ايوه مثل هيك ومثل هيك. يا اعطيني دماء. يا الله انت شرير كثير كثير يا جد جراني. جيش M4X5 Gamer، حبيت احكي لكم ان انا محمد فتحت قناة جديدة باسم محمد M4، فبدي من الكل اللي بيشاهد هذا المقطع يا شباب يدخل على ال description او اللي هو الوصف في العربي او الكومنتات او التعليقات يا شباب، راح تلاقوا الرابط تبع القناة مكتوب عليها رابط قناة محمد، الكل يضغط عليه وهو بيشاهد هذا المقطع. يلا يا شباب بستناكو، يلا 1 2 3، يلا الكل دخل اكيد، واضغط بعديها بعد ما تفتح صورة القناة يضغط على الاشتراك او ال subscribe، وبعدين جرس التنبيهات اضغط هيك، بعدين على الكل او all، وبعديها يا شباب اضغطوا على هذا اخر فيلم موجود بالقناة، ممكن يكون هذا او ممكن يكون اشي ثاني، وحطوا لي like يا شباب واكتبوا لي تعليق حلو، ومثل ما حكيت لكم اشتركوا وفعلوا جرس التنبيهات، وراح تنزل قصص خرافية للافلام ماينكرافت، فراح تستمتعوا كثير كثير. فيلا يا شباب اللي بحبني وبحب جيش M4X5 يلا بستناكم يا شباب تشتركوا بهاي القناة، ويلا يا شباب بدي اوصل اكبر عدد من المشتركين والمشاهدات. فيلا يا شباب بنتظركم الكل قبل ما يكمل هذا المقطع يشترك فيها ويفعل جرس التنبيهات، ويلا يا شباب كملوا هذا المقطع. جد جراني. ها اكيد شرير، انا هو الجد غراني. هاي هاي همديها. لذيذ جدا جدا. كيف هاي الصورة؟ طلعوا ما أجمل هاي الصورة، هذا صورة الجد جراني اللي شايفينه انتو. نعم جميل كثير كثير. وينك انت؟ هيك يا جميلة، طلع طلع كيف ماسكة مطرقة الشاكوش هذا بعد ما خبطتي ولد على راسه وفجرتي له راسه بهذه المطوة. شايفين هاي الصورة يا شباب؟ هاي الصورة، شايفين هذا المفتاح اللي كان برقبة الجد جراني؟ هاد حطه بعين طفل صغير. لذيذ كثير كثير هذا الراس الولد الصغير كان. يا سلام، يلا خلينا ننزل نقتل الابرياء. شو رايك؟ ايه يا جد، تمسك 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 يا زوجي، تعال هون. كنت راح توقع. شو مثل القرود طالع هون؟ شو قاعد بتسوي؟ بدك توقع من هاي الجزيرة وبعديها اكلك انا؟ لا لا لا، ما بدي ما بدي. wow، عندنا سكاكين خرافية. نعم يا سلام، ممكن اذوق بس شوية من يدك؟ لا لا مش ممكن مش ممكن، طلع يدي. هي انت لذيذ يا جد جراني. يلا يلا، هاي الدنيا مساء، خلينا نروح نقتل الفيلجرات الابرياء. لا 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 لا, لا يلا خلينا نقفز. انا عيوني مش شايف ولا ايش؟ انا عيوني خربانات هاليومين. شو هذا؟ قاعد بطير. وانا كمان. شو هذا الجزيرة هاي؟ ايه شو هاي؟ ايه لازم اوصل لها يا غراني. نعم نعم يا زوجي، تعال معي تعال معي. لا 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 لا، بدنا نروح نقتلهم، بدنا نروح نقتلهم. أيوة بعديها يا غراني يلا، بعديها بدنا نقتل الفيلجرات الابرياء. يا سلام يا سلام، يلا خلينا اوصل بسرعة بسرعة بسرعة. ايش؟ بمزح بمزح. يلا يلا، اخرتني اكلك انا. نا نا نا. ليش اخذت على خاطري؟ يلا يلا يا غراني، يلا يلا خلينا اوصل طريقة بسرعة بسرعة. لا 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 لا، اقول لك شغلة قبل ما تكملي، وقفي وقفي وقفي. نعم يا جد جراني. انت اللي ما بيشترك بالقناة وما بحط like وما بفعل جرس تنبيهات، ايش بتسوي فيه؟ بسوي فيه مثل ما راح اسوي فيك كمان شوي. راح اقوم من هذا المكان وراح اظن اقطع فيه تشك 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 في الليل من تحت سرائر الاطفال. فيعني اللي ما بحط like بدك تطلعي له من تحت السرير. وتاكلي راسه. نعم، واللي ما عنده سرير بدخل من الباب وبقطع راسه. يلا يلا خلينا نوصل بسرعة بسرعة نروح على الجزيرة. يا غراني يلا يلا يلا. نعم أنا عندي لياقة بدنية. يلا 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 خلينا أحط هون وأحط هون. يلا يا زوجي يلا خلينا نوصل. يلا وصل أنت، وصل أنت. يلا يلا رح اوصل انا. يلا شوفوا اللياقة تبعتي، 1 2 3 بو. ما شاء الله رح اقتلكو. ايه؟ ايه؟ فلاش غرين غراني. زوجي زوجي غرغري جد غرينو. ايه هذا فلاش قوي جدا جدا. غرينو بربرونو شكله هذا فلاش لو هجم علينا انا وياكي بجوز يقتلنا، لانه هذا سريع واحنا نظرنا خفيف وضعيف. نعم انا عارفه عارفه يما، احنا نظرنا كثير ضعيف. اطلع منظره مرعب جدا جدا، بطلع الليزر واجهنا رح يقتلنا قتل. هذا سريع كثير اسرع من الضوء. طلع إيه؟ هذا لو هجم علينا بقتلنا الجوز. شايف ابنه، ابنه نفسي ياكله، شكله منخاره انفه لذيذ والله. نفسي اكله انا الثاني. طلع كيف طري طري شكله. نعم نعم تعال تعالي، هي هي يا صديقي يا زوجي يا زوجي، تعال نخرب له كوكبه. نعم. كسر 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 كسر، بدنا نكسر كل هذا. وايش نكسر كمان؟ خلص خلص بكفي بكفي، مش راح هذا يخسر اشي، مش راح يخسر اشي. نعم نعم يلا تعال تعال نسرق له الشاشة، الشاشة. ايه والله فكرة حلوة، بدنا شاشة التلفزيون احنا. يلا يلا خلينا نسوي مثل هيك. ايه لا يا زوجي احملها انت لك عضلات. ايه طيب ماشي يلا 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 خلينا بسرعة انا وياك نروح على جزيرتنا، وبعديها نوقع في بحيرة الدماء ونروح نقتل الفيلجرات الابرياء. ماشي يا زوجي كنت راح اوقع. ايه ان شاء الله. لا يا ريتك وقعتي. ايش؟ بمزح بمزح يا حبيبتي. انت ما بتعرف مين انا؟ بمزح يا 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 غرغوني يا غرغريرة، انا بدي ادلعك بدل غراني غرغرغريرة. يا جد جراني غرغروني، انا اللي علمتك هذا الاشي. بلاش هسه اخلي عيونك لونها احمر ادخل السكينة فيها. خلص بمزح بمزح. وي وي تعال معاي. وو يلا يا بحيرة الدماء. يلا يلا طلع طلعي، شكله منزل نظيف. نعم نعم، وينك يا فلجرات؟ تعال تعال شوفهم، تعال شوفهم، اطلع برا، هيهم متخبيين فوق شكلهم عارفين. ايه وينهم؟ تعال تعال معاي، شايف هيهم عندك، انتظرني. إيه؟ تعالوا لهون، انتظرني انتظرني، انا قادم. قتلتهم قتلتهم. يا ايه هي في كمان هون، خذوا خذوا هاي. اوه بترجاكم، لا اوه بترجاكم. يا جدي قراني يا جدي قراني، حرام عليك حرام عليكي. إيه مش جد قراني ماله؟ انت غبي انت غبي، الجد قراني القوية. اوه لا تحزن لا تحزن يا زوج، هذول اقتلهم اشوف. خذ لك هاي والله اني قوي. تعال لهون يا عم، توقف توقف عم عم توقف. والله شكلك بضحك، شو انت صايبك ايش عشان راسك اصلع مثل حبة المربع، راسك مثل حبة الجزر. والله اضحكوا اضحكوا عليه. قاعدين بضحكوا على زوجي مربع. يا زوجي ما بدي اقاتل ولا بدي اقتلهم. يا زوجي توقف توقف. هرب هرب من الضحك. يا ربي يا زوجي انت بصراحة راسك مثل كنت إيه مثل البلوكة البسيديان. يا الله مثل بلوكة الارض، مثل الشارع الزفت انا راسك. انا ليش هيك حياتي؟ انا ليش مسكين؟ حتى الفئران بيضحكوا علي. طلعي. بصراحة الكل بضحك عليك، راسك مثل البلوكة. تعال شوي هون، الحقني الحقني يا جد جراني، تعال شوي. اكل بطيخ. مثل البطيخة راسك بالضبط بالضبط. إيه؟ ايوه ليش هيك تحكي عني؟ بدك تقتلني، بدك تقتلني، تعال تعال. يا ابني انا وياك هينا تعبنا كثير كثير ورجعنا لعند الجزيرة تبعتنا، واخيرا انا وياك، انا هو فلاش الاب السريع جدا جدا وانت طفل الصغير، وهينا وصلنا للجزيرة تبعتنا واخيرا. نعم نعم يا ابوي، هسا هنا وصلنا. و ايه ابوي؟ إيه؟ شو؟ وين السرير؟ وين الكوكب؟ وين الجزيرة؟ وين السرير؟ وين إيه؟ التلفاز؟ مين وصل علينا؟ إيه؟ مين اللي مين اللي بيقدر يسوي مثل هيك؟ تعال تعال معي، تعال معي يا ابني بسرعة بسرعة. ابوي مين؟ تعال معي بسرعة، بدنا نروح نكتشف مين. هيا موصلين في جزيرة لونها ابيض موجودة، طلع. والله ابوي ابوي، يلا يلا يلا، لازم نروح ونشوف مين هذولا. خلينا اشوف. إيه؟ شو هذا؟ إيه مش شايف جدي غراني؟ وهذا جد غراني؟ نعم يا ابن فلاش، انا وياك هينا رجعنا لعند الجزيرة وانت تعبان. ارجع ارجع لعند الجزيرة تبعتنا بسرعة بسرعة يا ابني. ايه طيب طيب يا ابوي ماشي. يا الله الجد غراني والجد غراني. نعم، وانا هسه بدي انتقم منهم، خربوا لي الجزيرة تبعتي، بدي انتقم منهم. اقفز يا فلاش مثل هيك تماما. هيني قفزت. اوه شو هذا القرف، إيه مسبح مليء بالدماء. يلا هسه وقت ادور عليهم. هي هي يا فلاش ساعدنا بترجاك، جراني هيا بجوارنا، جراني هيا جنبينا. ايه هيا بيحكوا لي القرويين ان جراني بجانبهم. مش حلو. مش حلو. أنا سامع صوت واحد، بس وينه وينه؟ أنا على الشارع. أوه يا ويلي، وين بتتوقعوا موجودين؟ أوه، هاي جد جراني، هيا قاعد بتقتل فيهم. تعال بدي أفعل خاصية القتل بضربة واحدة، الضربة القاضية بلان. بوم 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 بوم. وين جبتها يا جراني؟ مرحبا مرحبا يا جراني. ايه اذا فلاش اهلين، انا مش جراني، انا متنكرة بزيها. إيه؟ انت متنكرة بزيها؟ راح تموت يا جراني. ما في مهرب، راح تموت يا الضربة القاضية. تعال خذ لك. يلا دور زوجها، خلينا ندور على زوجها. انت جميل وينه؟ بس خلينا مش مثل الزفت وجهي. خلينا انا بالحظيرة وبحكي مع الحصن الجميلين. يلا يلا خلينا ادور عليك. وينك؟ رح اقتلك. هي هي يا فلاش يا فلاش، هي في الحظيرة اللي ورا منزلنا. اوه طيب ماشي ماشي، هيني رايح واقتل هذا الجد جراني الشرير جدا جدا. وينه؟ هي موجود في هاي الحظيرة. خليني اطلع هوني وبعدين اروح عنده. مثل هيك. يا الله ليش هيك ليش هيك؟ تعالوا يا حلوين انتوا بتعرفينكم. خلص خليكم هون، يلا موتوا بحياة حلوة. wow مرحبا جد جراني، انت جميل جدا جدا جدا. ايش بتحكي؟ انا ايش؟ انت جميل. wow جداً شكرا جدا جدا. اهلا اهلا يا the Flash. انت بتحب فلاش وبتحب تقتل الجميع؟ اكيد انا بحبك بحبك. خلص ابتعد ابتعد. راح اقتلك. لا تعالوا الضربة القاضية، تعالوا راح اقتلك راح اقتلك راح امسكك. بتهرب مني؟ ها بتهرب مني. اوه تعال هون يا جد جراني يا غبي. أرجوك لا، أرجوك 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 أرجوك، راح أمسكك بتضلك تلف. تعال هون. أنا هو فلاش، بقتل الجميع وما في أي أحد بيقدر لي في العالم كلياته. وأنا بدي أرجع للجزيرة تبعتي عشان أظبطها، ويا سلام.